الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب. قال الناظم رحمه الله: باب في الاسم المنصرف. الاسم كاون بفيت ودمننا ودمن كفلنا. طيب አሁን ደግሞ ወደ ሌላ ልንከፍል ነው። ወደ ነኪራና ወደ ማዕሪፋ ከፍለን አሳልፈናል። አንድ ደግሞ መንصሪፍና ማላ ينصرف የመንصሪፉን ሁክም ሊነግሩን ነው። መንصሪፍ ሸርሁ ላይ እንደምናየው ተንዊን የሚገባው። طيب الاسم شمال ينقسم بعد التركيب إلى معرب ومبني. كتركيب بحالا معرب ودم يبالنا مبني ودم يبال، والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني خلاصة لي مثلا إن شاء الله. معربنا مبني ودم يبال يكفل الله. فالمعرب هو الاسم المتمكن كما تقدم أصالف في الله هذا من بلاغ الشارح، وهو الذي لا يشبه الحرف شبها قويا بحيث يدنيه منه. السنة متمكن معربنا. والمبني ما أشبه الحرف في الوضع، اسمه مبني حرف بوضع مسلال تشوش تنقدي بعنه. وضابطه أن يكون الاسم موضوعا على حرف واحد أو على حرفين ثانيهما لين كالتاء وناء في جئتنا. فالأول أشبه باء الجر جئت سنرتي تاء مخاطبة باء الجر مثل الباند حرف بمكامات. والثاني نا ميلو دغمو أشبه معنى المثل من نافية ሁለት حرف ነው። ሁለተኛው ሊን በመሆን መናፊያን ስለመሰለ ቅድም ያቀራሁት ቤት ምንድን ነበር የሚለው? والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني كالشبه الوضعي في اسم جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، كنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار الصلة. يعني ما تعلل أو يقرر نفسه في الوضع ياله مثال مكان، أو في المعنى وإذا معنى حرفا يمثل فيما توفي هناك من ذلك. وضابطه أن يتضمن الاسم معنى من معاني الحروف كمتى، فإنها تستعمل شرطا نحو متى تقم أقم. شرط الذي أصله أن يؤدى بالحرف كإن، ስለዚህ በማዕና ወይ ደግሞ ሐርፍን ከመሰለ አንድ ብቻ ሸበህ ያስበናዋል። أو في الاستعمال ወይ باستعمال، وهو أن يستعمل الاسم استعمال الحروف، وضابطه أن يلزم الاسم طريقة من طرائق الحروف الدالة على المعاني في معناه وعمله، ولا يدخل عليه عامل من العوامل فيؤثر فيه لفظا. ስለዚህ ይሄ ደግሞ አስማዕ አልአፍዓል ዓሚል እንጂ ማዕሙል ባለመሆን ምንን ስለመሰሉ ሐርፍን ስለሚመስሉ ምን ይሆናል? መብኒ ይሆናል። طيب وكافتقار أصل ደግሞ افتقار متأصل የሆነ ይሄን ኢዝን ይመስል ኢዝ እንግዲህ ወደ ጁምላ እንጂ አትጠጋም ብለናል። አጂኡከ ኢዝ ወይ ጂእቱከ ኢዝ بلن زم مالك أنشل. جئتك إذ قام زيد. جاء الذي بلن زم ماتل موصول من ذهن وافتكار أصل اللبة. جاء الذي قام أبوه أو كذا، لازم تأتي بالصلة. سلزه بوضع يدي اسم نافع لأصل الوضع كسنتان سم بلنا كسوستان كسوستان الناس فعل الناس سم كاغنين لا بد እንግዲህ ሙዓል ነው የወደቀለት ሐርፍ ይኖራል እና ከነዚህ ከሶስቱ ባንድ ከመሰለ أو متعصلا فالأول كهيهات وصه
وأوه فإنها نائبة عن بعد بضم العين واسكت وأتوجع ولا يصح أن يدخل عليها شيء من العوامل فتتأثر به فأشبهت من الحروف ليس ولعل مثلا. ألا ترى أنهما نائبتان عن أتمنى وأترجى. والثاني وهو الذي يفتكر افتكارا متأصلا إلى جملة كإذ وإذا. ألا ترى أنك تقول جئتك، ألا ترى أنك تقول جئتك إذ، من ذنه جئتك إذ مالت معنى، فلا يتم معنى إذ حتى تقول جاء زيد، جئتك إذ جاء زيد كالل. وألزموا إضافة إلى الجمل حيث وإذ، يهدقموا ملازمة الإضافة إلى الجمل ناتشو كم يبالوا السلوك. ونحوه من الجمل للا كلامة. وكذلك الباقي من الظروف والموصول، موصول من الزون. جاء الذي قام أبوه سلزه أهم بتبالت وكافتقار أصل يالون انجدي بز بصاحب التقريرات حل من وسط ياسقبتنا استعمال استاسقبت استعمال النلو ማን ይዛል ማለታቸው ነው በመعنى ወይ ደግሞ በአመል بعدم التاثر بالعامل. طيب ይሄ የመሰለ ጊዜ ምን ይሆናል? መብኒ ይሆናል። እንግዲህ ተዕሊሉን ሲያመጡ አንድ ስም ማላ ينصرف ሊሆን ዘንዳ ፊዕል ላይ ካሉ ሁለት ዒላዎች ከሌሉበት ማላ ينصرف አይሆንም ነው የምንለው አይደል ህጋችን? ወይ ደግሞ ሁለትን ዒላ የሚዘጋ ሆኖ አንድ ዒላ ከሌለበት ለቢና ከሆነስ በአንድ ነገር ብቻ ሐርፍን ከመሰለ ምን ይሆናል? ይበናል። ዒላ العلل النحوية አንዳንድ ሰዎች የማይቀበሉ አሉኛ ያሉትን ብለን ነው የምንሄደው። ይሄ ፊዕል የሚባለው ነገር የስም ቀሲም እንኳን ቢሆን ከስም በጣም ርቀት የለውም። واضح يا شباب؟ صفات خبر حال يهون يمثال بلنال فعل. ስለዚህ በአንድ ዒላ ብቻ የሱን ሁክም ሊይዝ አይችልም። ምክንያቱም እሱን መሰል ቀረብ ያለ ስለሆነ ሁለት ዒላዎች ማካተት አለበት ማላ ينصرف ለመሆን ይላሉ ከፊዕል። ይሄኛው ሐርፍ የሚባለው ግን ከስም ምንድን ያለ ነገር ነው፣ አይገናኝም፣ የራቀ ነገር ነው። ስለዚህ በአንድ በኩል ወይ በወርድ ወይ በእስትዕማል ወይ በእፍቲቃር አሁን ባልናቸው በአንዱ ሸበህ ካገኘ ሊበና ይቻላል ብለው ያስቀምጣል። طيب وقيل እንግዲህ የጅምሁሮች አባባል አሁን ባልነው በወርድ በመعنى باستعمال. وقيل ما أشبه مبني الأصل مبني የሆነ ስም أصل مبني የሆነ ነገር የመሰለ ነው የሚሉም ሰዎች አሉ። وينسب هذا القول إلى ابن الحاجب. ስለዚህ مبني الأصل እንግዲህ ማዲን ይመስል ወይ ደግሞ አምር ምንድነው ሁክሙ ብለናል? መብንይ ነው። ስለዚህ እና አይነ የተበኑት مبني الأصل ማዲን ይመስላሉና ነው። على ثلاثة أحرف በመሆንም መጨረሻቸውም ፈትህ በመሆን እነከም የተበኑት ደግሞ وما أشبهها فعل الأمر ስለሚመስሉ ነው مبني በመሆንና مسكن الأخير በመሆን የሚሉም አሉ። قائلون ذكرنا. ثم المعرب ከዛ በኋላ ደግሞ ሙዕረብ እንደገና ወደ የት ሊከፈል ነው? ወደ ሁለት منصرف وغير منصرف. فغير المنصرف ما أشبه الفعل. غير المنصرف من المعربات فعل يمثلنا بوجود علتين فيه من علل 9 ከስድስት ከዘጠኝ ምክንያቶች አንድ ሁለት በመገኘት እንግዲህ ሁለቱ በእያንዳንዳቸው ዒላ ብለው መጠራታቸው ተጀውዝ አለበት ብለናል። ዒላ ከሆነ አንድ ነገር ብቻውን ራሱን ችሎ መከልከል ነበረበት። ሁለት ካልሆኑ ምን አያረጉም እንላለን እኛ ደግሞ አይከለክሉም። ስለዚህ ጅዝአ ዒላ ሆነች እንጂ ዒላ መባሏ فيه تسمع أو واحدة منها بوجود علتين بالون من عطف واحدة أو بوجود واحدة منها جمالتنا من التسع تقوم مقامهما مقام العلتين. يعني صيغة منتهى الجموع على التأنيث ناتشو لنا الممدودة كانت أو مكسورة.
وسيأتي الكلام على ذلك على الاسم الغير المنصرف لما تعلمتم لا يسألفنا هذا وفي الأسماء ما لا ينصرف فجره كنصبه لا يختلف بلو ودفت يا متعلو الصلاة انشرح لنا له شارف وأما المنصرف فهو بخلافه منصرف مالت فعل ያልመሰለ ሁለት ኢላ በመገኘት አው ደግሞ አንዲት ኢላ ሁለትን የምትዘጋ ኢላ ባለመገኘት فعل ያልመሰለ ማለት ነው وإليه أشار بقوله الناظم إلى المنصرف أشار بقوله ونون الاسم الفريد المنصرف إذا اندرجت قائلا ولم تقف اسم مفرد وننسم فريد مالت እንግዲህ ሐሺያ ጻፍ ያለው ሰውዬ የፈሩዳ اسم الفاعل ነው ይሉና ዝላይ ቢያቆም ጥሩ ነበር ላኪን የሚፈሰረው ተፍሲር ተናቁድ ያመጣበታል ፈሪድ ذكرهم فهو كريم شرف فهو شريف ነው የሚባለው فعل ከሆነ اسم الفاعل ወይ فعيل ወይ فعل ነው የሚሆነው حسن فهو بفعل يمطى كذلك بفعل يمطى ضخم فهو ضخ አሁን ከፈዑለ የተሰወገ اسم الفاعل ነው ይሉና ሲፈስሩ ምን ይላሉ ያስቸግራል على كل الاحوال فريد ማለት مفرد ማለት ነው مفرد له اطلاقات አሁን ማን ባብ ላይ ነው ያለነው እኛ ባብ الإعراب ላይ ነው ያለነው ባብ الإعراب ላይ مفرد ማለት مثنى ወይ جمع المذكر السالم ያልሆነ ነው ባብ الكلام ላይ ሌላ አለው ባብ المبتدا والخبر ላይ ሌላ اطلاق አለው ባቡ ላይ ሌሎች ኢጥላቃቶች ስላሉት አሁን እዚህ ላይ ፈሪድ ማለት ሙሰና ወይ جمع المذكر السالم ያልሆነ المنصرف ቅድም ያልነው طيب ما لا ينصرف ከሆነ ስለማይገባ اذا دريت قائلا ولم تقف እንግዲህ ካቆም ሸርሑ ላይ እንደምናየው ተንዊን ይሰጣል قد تقدم አልፎልናል አሉ ان التنوين من خواص الاسم تنوين ከስም መለያዎች እንደሆነ አሳልፈናል وهو مصدر نونته اي ادخلته نونا የተንዊን ማለት የነወንቱ መስደር ነው ነወንቱ ማለት ትርጉሙ ኑን አስገባሁ ማለት ነው አንድ ለፍዝ ኑን አስገባሁበት ማለት ነው አሉ فسمى ويفسمي ما به ينون الشيء اعني النون تنوينا ما ينون به الشيء ማለት ይሄ ለፍዙ የሚነወንበት ነገር ተንዊን ተብሎ ተጠራ إشعارا بحدوثه وعروضه لما ساوق إعلاما مالتنا إشعارا ይሄ ተንዊን አዲስና የወዳቂ ነገር ነው ብሎ ለማሳወቅ لما في المصدر من معنى الحدوث ይሄ ተንዊን ብለን ስንጠራው حدوثን ስለሚጠቅም معنى الحدوث ስላለበት ብለው አስቀመጡ ومراد الناظم رحمه الله ونون الاسم بمالت يفلقت أن الاسم إذا أعرب بالحركة سم بحركة كتعربال ألحق بآخره التنوين مترش أولاي تنوين الناس قبابة لنا للدلالة على أمكانيته في باب الاسمية اسمنت نوع عينة وسط بتعم أمكن نوبلو لما تقوم سفسروت أمكانيته ملون أي كونه لم يشبه الفعل فيمنع من الصرف ولت علا ويولت علا مزقا عند علا تقيتا فعل بالا ممثل مالتنا غير المنصرف لهن زندا ولا الحرف فيبنى حرف مع المسألة لبنا زندا فعل مع المسألة ما لا ينصرف لهن زندا إيه انجدي اسم متمكن هنا سيابك أمن البالال أمكن طيب فلذي هن مالتنا يفلقوا تعالوا تنوين قبال لكن يشترط كونه مفردا منصرفا ودارات شرط لذكرنا ونقدر الفريدة بلو الساتشوم ذكروات المنصرفة ذكروتا طيب
مجردا من ال والإضافة ሶስተኛውና አራተኛው አል ያልገባችበት ኢዳፋ ያልገባበት መሆን አለበት እሱን ወደፊት ያመጣሉ ሷሂቡ አልመት مثال كيهن ሁሉ ያካተተ مثال نحو جاء زيد ورأيت زيدا ومررت بزيد እንግዲህ ሸርጡን አሟልቷል ዘይድ ሙፍረድም ነው ሙንሰሪፍም ነው አልም አልገባችበት ሙዳፍም አይደለ تمكن أمكنه تنوين في الأمثلة الثلاثة قبض في الرفع والجر والنصب طيب واحترز بالفريد فريد تفسروا تتنككالوا فريد بمالة ناظم أي المفرد مالتنا هنا عن المثنى والمجموع على حده على حد المثنى ضمير من ملسه وده مثنى بحرف بمتعرف መጨረሻ ላይ ኑን መግባት በመረጋገጥ በሙሰና ሐድና በሙሰና ጠሪቃ ካለው መጅሙዕ ተጠነቀቀ فلا ينونان مسنانا المجموع على حد المثنى أي ينونون مالو إذ النون فيهما بدل عن التنوين في المفرد جاء الزيدان جاء الزيدون لا يالتشونون من دنات هذا مفرد لا يكالو تنوين عوض وهم لا يجمعون بين العوض طيب أي سبب سلذ ونوين الاسم الفريد محترز مثنانا جمع المذكر السالم وبالمنصرف واحترز بالمنصرف عن غيره ما لا ينصرف كهنا أي النون فلا ينون إلحاقا له بالفعل قال سلاله سالي نقول نزع الله وشبلنا إبراهيم بن جاء إبراهيم رأيت إبراهيم مررت بإبراهيم وهكذا البواقي جمع التكسير بهن اندزاونهم ما يصرف كهنا غير المنصرف كهنا تنوين يقباهم طيب وأشار بقوله إذا اندرجت قائلا ولم تقف لم تكفن حشونا وملو سوجالو يتناقرك كقتلك نو كالاقمك نو تنوين ميقباو بمالت متقومت من دنو إلى أن محل الحاك التنوين إنما هو في حال عدم الوقف تنوين من أتقبابت بوتاو كالاقمنا نو فأما إذا وقف عليه فقد أشار إلى حكمه بقوله كاقم بعض أحكامه ودفت ميكات لونه كل أحكام هذا وقف على المنصوب منه بالألف كمثل ما تكتبه لا يختلف لذي منون هنا منصوب كهنا بالي فاقوم بك اندات قاطعفو አይለያይም እንግዲህ رأيت زيدا من صفه بنون አይደለ تنوين سنعرف نون ساكنة تلحق آخر الاسم لفظا لا خطا لنا لذن دم الصفه ألف أرجه زيدا رأيت زيدا ومثله ما قمت فلك يعني أن الاسم المفرد المنصرف المنونة يوقف عليه في حالة النصب بالألف أي بإبدال تنوينه ألفا كما يثبت ذلك خطا منصوب بنزيل خافض أرجو وحل رجال خطا كما يثبت ذلك في الخط بخط دم سبت لفظنم ألف أرجه نوم التاقمو إيه انقدي مشهور إيه اسم مفرد هنا منون هنا منصوب كهنا عند الزهر جهنو لغة ربيعة وغيرها بعض العرب بصيغة المرفوع المجرور صفوا بزاو بسكون يقوم عربوች እንዳሉ إشارة አድርገና ዝም ላይ إشارة ያረጋል ሰውዬ مثال تنقرن تقول عمرو قد أضاف زيدا وخالد صاد الغداة صيدا مجمرهم لا مجرشهم لا እንግዲህ تنوين على يارغنا አቆምን لأن الوقفة كما يثبت ذلك خطا لا لونه إلا النفي لا ما قم تابع للخط غالبا
في غير الغالب لخلف جلال غالبا وقف خط سلام يكتل سنصفم زيدا يالون አጣጣፉ እንደዛ አይነት ስለሆነ ስናቆምም ባለፍ ያቆምንበት ለዛ ነው ولهذا وقف على نحو رحمة بالهاء لأن كتابته كذلك رحمة الله نعم لفظ الجلال أمدتنا يقول اللهم يفلقناهم عننا رحمة أملون رحمة انقل القرآن لا هأنا نصفه يأتيني وأنا نصفه القرآن لا إن رحمة الله قريب من المحسنين نعم ميستوث يلا على كل الأحوال اللغويون القرآن خط ندال الزاولاي إنك تلوالد إنجا يكيسبت مميلو سويتش علو خط العروضيين المصحف مصحف مدي عندنا نجزي بزو جزي سناي متابعنا وقن ندس صارجه عتصف ملالو عروضية مالك ما هي بحر ميمزنو سويتش إن تنوين إنه نارجونا يصفون مستفعلون من بلاو ነው የሚጽፉት ብለናል ከላሙ በኋላ ተንዊን ሳይሆን የሚጽፉት ኑን ነው የሚጽፉት ሌላውም እንደዚሁ ነው ስለዚህ ረህማ ሲጻፍ በሃ ስለሆነ ስናቆምም በሃ ነው የምናቆመው غالبا وقف تابع للخط ነው ስላልናል واما في حاله الرفع والجر حاله الرفع እና حاله الجر ላይ ደግሞ ይሄ منون ሆኖ مفرد هونو فإنه إذا وقف عليه حذف منه التنوين وسكن آخره نحو هذا زيد ومررت بزيد يعني مشهور يهنو بلنا لأننا نشوف في حالة النصب تنوين ألف أرجن سكون اندارجنو زيدا اندالنهلو رفع ملاي دال ضممان إشباع أرجن ضمّاون باونا قم على الملوال في حالة الجر دقمو جاي دالوان انكسرنا كسوا إشباعت النارجات يأتوا ولدال لي بس أنا قم على الملو يازد شنوء قانو يبالا لعله ندع منورات شون كما وقع الشجر مشهور يه أهون يسمتوا جادة ويه كما يحذف منه للإضافة أو دخول ال منون هنا مرفوعنا مجرور ال تجابت وي مضاف سيهون تنوين دم ورقهلو في الوقف تنوين يورق ان حركه وكناكاتو بس كنا مقومبت والى ذلك اشار بقوله الى ذلك مالت ودا اخرون اضافه ان ال تجابت تنوين ودا مودقو مالتاچو ነው ያኛውን ኢሻራ አላረጉ في حالة الرفع والجر منون هنا اسم من እንደሚሆን የማን ምርቃት ናት ነው ምንለው يشارح زيادة طيب وتسقط التنوين إن أضفته أو إن تكن باللام قد عرفته جلال بدي الاسم المنصرف معناته مفرد هنا منصرف هنا معناته أو إن أضفته عرفته ملو ودا ألفه اسم سلفا يعني الناظم بالذهب بابال من مالك فلقونه أن التنوين قد يعرض له ما يسقطه تنوين أميك لو نجر يودك التي متعلتها يعرض مالك انجدي يقرب ويظهر فإذا أضفت الاسم المنون حذفت تنوينه منون برسمه مضاف كاركو من تارق الله تنوين تتلواله مثاله جاء غلام الوالي إيه غلام انجدي منون نبر منصرفنا ما لا ينصرف من يارقو نقر إلا جن ودى ما الناس تقانو ودى والي ودى الوالي سلاس تقانو جاء غلام الوالي عندي ضمة بالشاء لولا علامة الرفع اسكمتان تنوين انطلالن تنويننا إضافات لما يسبسوا
علاون سناقروا وذلك عند الإضافة تنوين ودقبت مكنايات والو لأن التنوين يدل على كمال الاسم والإضافة ثم الشلال تدل على نقصانه تنوين ستارقوا سمو كامل نو سلا القوال مالتنا نبر مياسيزو إضافة ستارق دقمو يتجازنو ناقص نو مياسفلقو نقر على من فصل ومن فرق بين المتضايفين من يبال أبابال اللبلنا يا قراتنا أبابال المليون كلا من فرق بين المتضايفين يضرب بالنعلين طيب مضاف لنا مضاف إليه ملائكة اللبهم باندنا ما امتعتي على اللبك الشيء الوحيد ناتشو ولا يكون الشيء كاملا ناقصا في آن واحد مالتنا عند نجر باعتبار كامل لهون يشلال باعتبار آخر ناقص لهون يشلال السنة عدلهم يالو يالو باند جزء عند نجر كامل ناقص ما يهون سلزه مضاف من أول سوتش عند النجر في آن واحد كامل ناقص يارجونه إذا هجن ميقصونه مخاطب منه هجن ما يقصو فعل لا يهلو حرف الجر يسقبالو لنا لهون يالو تعربت دارجية مبالو ما أعرف إلهم ما بعرف لها أعرف من دن ها ما تجي أتمت أمو إلى مالت ما بتجي لها ليه عربية عدلهم يهجون يطبق سهل كلام عشوائي طيب يه إلا بزاس كمتو عال كجباتشبتم حكمنا واستندقموا ليستمروا وكذلك إذا أدخلت عليه اللام ذي مفرد ومنون فنبروا سملاي لامن كاسقبها بتارو حكم من دنا مهنا تنوينه يود قال وإن لم تفيد تعريفا يأتي متاسقبات لام تعريفا انكوان بات مرة بات تتكب نحو جاء الحارث كان من ذلك تمد بولد في الصافات بين الحاء والراء ألف للصافي تشلال للتوركم تشلال حارث مبالال الحارث مبالال من أصدق الأسماء نوبل النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح من أصدق الأسماء همام والحارث وكذا ليلة من يذكروا تنورات سلزه علم لا يمتقبا قال من الناس بلنا ليلة محلا أصلنا منورا ما لا منورا عندي سلوهنا جن منورا سمون دا ينون يا رجال حارث بالتل عالمية بتشا سلنبرة ينون نبر مفرد سلوهنا على سقبته جاء الحارث كالك يود قال تنوين ليلا يمثل مثال وأقبل الغلام كالغزال كلام بهلا يا علم عندنا نسخات يا متعال يلم كالغزال يلقى الإلام لاي اسمه يلقى الزلاي علاس كمتوال الزلاي دقمو ألت تجبابت تنوينه لمن ودك لملو إلا استثقالا مفعول من أجله نويه للجمع بينهما تنويننا عالم مسبسب كباد أرجو لمقطر أجل يودك أو تنوينه للزانو عاليتم يدي مدخلوا مجمر علينا سواء مثبت على اللبات تنويني ممداو متشن ها مجرش على سلوهنا مجمر وبتاون الزيك كمتال وعلى يمتاو يورك أرهلتم زائدة هنا لمن هي زائدة قرر لمن يعنيو زائدة تتعالى لمنه وملسو يهانو إذ كل من لام التعريف والتنوين زائد ولتم زائدوش سلوهنا عندنا قرلاي ولت زيادة يسلميكب قدمو يالو يقر وعلى يمتاو استثقالا يوجد تبلو لذي تتعالى تنوين وألست قبابت وكلامه هنا كلامه الناظم في هذا البيت صريح في أن آلة التعريف هي اللام أو إن تكن من بلوان باللام قد عرفته سلو آلة التعريف علاميت بالشان لهناك قلت أبابا ليتناقرون مسألة أقوال دالة وأسلفنا للزهو كتاب ليس لزه يمن صريف حكم باكرو بزها القال باب الأسماء الستة المعتلة ده أبواب النيابة
يجبان وستة ترفعها بالواو بقول كل عالم وراوي والنصب فيها يا أخي بالألف وجرها بالياء فاعرف واعترف وهي أخوك وأبو عمران وذو وفوك وحمو عثمان ثم هنوك سادس الأسماء فاحفظ مقالي حفظ ذي الذكاء ይላሉ ስድስት ቆጥረዋል አምስት የሚያረጉትም እንዳለ ሻሪፍ ይጠቁማሉ ቀውሉ እንኳን መርጅህ ቢሆን ሃኑን የሚያሰቅጡ አሉ من الاسماء السته ጨምረው እነዚህን እንዳሉ የሚያበዟቸው ወደ 7 ወደ 8 የሚያደርሷቸው እንዳሉ ይናገራሉ መሽሁሩ الاسماء السته በማለት ይታወቃሉ ስድስት መሆናቸው ጃዳው በحروف ይታረባሉ እነዚህ قد تقدم الفلنا لا أن أصل الإعراب أن يكون بالحركات والسكون مهنو إيه الفلنا اللالو وخرج عن ذلك الأصل قالنا بحركة وسكون كما عرب 7 أبواب أعربت بغير ما ذكر بغير الحركات والسكون ما لذنو يتعرب 7 باب وشالو وتسمى أبواب النيابة أبواب النيابة تبلو يترالوا لمن دنو أبواب النيابة يتبالوبت لأن الإعراب الواقع فيها صوت يتجنوا إعراب قالوا 7 بابوتشوس نائب عن الأصل كأصل يتتكاس لهن فمنها هذه الأسماء الستة الأسماء الستة هن يتذكرت من أبواب النيابة 7 ناتشوال ناب فيها حرف عن حركة إذا أسماء الستة لا إذا سلفنا ومتنم لا جميع الحروف نابت عن جميع الحركات عندنا بوتا لا يهاي كسة بلنا لو مثنى لا ألفنا يا بتشان ميجابا جمع المذكر السالم لا يدقم واونا يا بتشا النزه سموت لا يجن أحرف العلة سندنا تبلنا ሶስቱም ሁሉ ከሶስቱ ሐረካ ይተካል ሶስቱን ሐረካ ይተኳቸዋል ሐቂቃ ምን ስለሆኑ ነው ሙፍረድ ስለሆኑ ነው እነዚህ اسماء الستة እንግዲህ በሐረፍ የተዓረቡበት ምክንያት ጽፈዋል ያው ጊዜ ስለሌለ ነው እንጂ ትንሽ በማዕናም ስናይ ለፍዛቸውንም ስናይ كمفرد ليلا يالن سم بحرف متعربن سم سلامسلو ነው ሶስቱን ሐርፎች የተሞሉበት ምክንያት ደግሞ መዝያ እንዲኖራቸው ከሙሰናና ከጀም ለየት ያለ ደረጃ ሙፍረድ ስለሆነ አስላቸው እንዲኖራቸው ሶስቱንም ሐርፍ የተሰጣቸው ለዛ ነው ይላሉ حكماቸውን ሲነግሩን وحكمها حكم هذه الستة أنها ترفع بالواو نيابة عن الضمة نحو وأبونا شيخ كبير يعني أبو مبتدأ نلوال علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الستة التي رفعها بالواو ونصبها بالألف وجر أبو مضاف نعم مضاف إليه شيخ خبر كبير نعت لشيخ وتنصب بالألف نيابة عن الفتحة نحو إن أبانا لفي ضلال مبين لفي خطأ مالتنا إن أبانا سلاهن إن ترفع الاسم تنسب الخبر نلالا أباها اسمها منصوب بها علامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه من الأسماء الستة أبا مضاف نام لفي خبران ولفي ضلال جار مجرور وتجر بالياء نيابة عن الكسرة نحو ارجعوا إلى أبيكم أو نقول إلى حرف الجرنات أبي مجرور بإلى وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه من الأسماء الستة بلن نعرب علن حكمه يهنا شرط يتوسن شرط تشالو ሁሉንም ባይሆን ተወሰነውን ያመጣሉ وشرط إعرابها بما ذكر አሁን ባወሳነው የመተዓረባቸው መስፈርቱ አሉ أن تكون مفردة من مهن علبات مفردة مهن علبات
فلو ثنيت أو جمعت أعربت إعراب المثنى المثنى إعراب مثال لنا الودفي ورفع ما ثنيته بالآلف من لنا ملو كقولك الزيدان كان مألفي ونصبه وجره بالياء من لنا ملو غير إشكال ولا مراء على كل النزه كثنهاتشو أبواك أبويك يتبالى بالك الرفعلو بياء من يدرجالو ينصبالو يجررالو مثنى كتدرجوا جمع كتدرجوا دقمو وذلك المجموع يزان يجمع كون إعراب يجمع يتعربالو مدي جمع تكسير لهون يشلال جمع التكسير كهون بحركات ظاهرة نتعربوا آباؤك إخوتك بالتل بحركات ظاهرة يتعربالو أبونا أخونا كالك من يهنالو بواو يتعربالو يجمع المذكر السالم إعراب ذلك المجموع مالت تكسيراتهم تصحيحاتهم سلاتسمانو بايهون تصحيح لاي عندي صوستو بچاناتشو يتسموت የሚሉ ሰዎች አሉ ስለዚህ ሙፍረዳ መሆን وأن تكون مكبرة فلو صغرت أعربت بحركات ظاهرة أبيك أخيك كالك بحركات ظاهرة التعربان وأن تكون مضافة لغير ياء المتكلم እንግዲህ ሙዳፍ መሆን ራሱን የቻለ ሸርጥ ነው ኢዳፋው ደግሞ ምን መሆን لغير ياء المتكلم طيب ولو تقديرا ኢዳፋው ምን እንኳን ቢሆን ሙዳፍ ኢለይሁ ባይመጣ እንኳን ለዶሩራ ተጥሎ እንኳን ቢሆን በሐርፍ ይተዓረባል እንግዲህ የሚያመጡት ሸዕር አለ ከአነዛ فدامة منطفة قطيف من أعنابه ما قطف من اللي ملو بيت شاهد دقمه ولتنيو بيت لاين صهباء خرطوما عقارا قد كفى قرقفة من عربية مثل ما باورا شاهدوا خالط ومن سلمى خياشيم وفا فنقول فو من دنا بلنا من الأسماء الستة خالط ومن سلمى خياشيمها وفاها نبرة مفعول به سلهنا لضرورة تطلع المضاف إليه إيه فا يالو بالف تنصب وده ضمير الغائب تقديرا مضاف سلهنا نوم من لو معنى البيت سلا الليلة سلهنا ميورو لا نحتاج إليه طيب ومن يحتاج إليه صاحب الحاشية بايبرر رانكو أنت النش فسر يالله بلو أسكمتوتها نات إضافة تقديريا نمكن بيهون بنز حرفوش يتعربالو بأن تضاف وأن تكون مضافة لغير ياء المتكلم لا لون ممثل تتأقاني مثلا لظاهر جاء أبو زيد المثل أو ضمير غائب أو مخاطب أو متكلم غير الياء لا متكلم هنا غير الياء كهنا من دنا ميون بزاو بحر بتتعربال يسالفنا القرآن لا وأبونا هنا ملو يمان ضمير إن أبانا يا متكلم ضمير يا كهنا محترز لأمتان فإن أضيفت إليها إلى ياء المتكلم كهنا إضافة وأعربت بحركات مقدرة متعربوا أبي جاء أبي رأيت أبي مررت بأبي صستم أحوال لي عند الجمهور بحركة مقدرة في حالة الجر ما أني خلف اللبلنا ابن مالك خلف اللبلنا يا شباب مسألة من نزوم مسألة عن نفسه مجرور هنا إلى المتكلم مضاف كهون عن اسم يهي على راسه كسرة يمناسبة كسرة ساتون عامل يا متأو كسرانو كسرة ظاهرانو من لونه ملوت المعناتشو ابن مالك ليلوچو عدلم يلالو إعراب ملحق إعراب لا يسلفنا المسألة طيب كذلك
ألا تكون منصوبة يجمرالو منصوب لا يهون أبوي وأخوي قال إعراباتهم يهونوا من دنه بحركات ظاهرة يهونال وسيأتي في الإضافة النذو لا تضاف إلا إلى اسم جنس السوي متعلنا لو في الذو وده اسم الجنس نو انجي ودليلات التقام نميله وفي باب الإضافة متعلل واستغنى الناظم عن التصريح بذكر هذه الشروط فيها أسماء الخمسة على إنهن شرطتشي كما وساتنا قلس كما رجي تبقى قالوا لنطقه بها أي بهذه الأسماء كذلك مالت مستوفية للشروطنا سنناقروا سيمثلوا مستوفية للشروط أرجو سلتناقروا شرطوቻቸውን تصريح كما رجي تبقى قوت للذهنه كما استغنى عن تقييد ذو بمعنى صاحبي وتقييد فو بالخلو عن الميم كذه እንደ ተብቃቃ ሁሉ አሉ ሰዓት ድረስ ማቆሚያም አላገኘንም والفم حيث الميم منه بانا إلى صاحب الخلاصة شرط متال الزال فإن لم يخلو منها أعرب بحركات ظاهرة فم كميم كالا قلل ميم أبرد كمتا ميم لاي من هنا لالو بحركات ظاهرة التعربات بايهون منقوصا ايه منقوص اصطلاحي ولا لم يتبلغوا بده منقوص من لو اسم اصطلاحا بحركات من دنا متعربوا مقدرانه فتحه ብቻ ይሄ ተፈለገው አኺሩ ወድቆ ما قبل الاخر ميم عند اخر ተደርጎ ጎሎ እንደነገድና እንደነየድ እንደነደም منقوص ነው ይተعرባል بحركات ظاهره ይላል وبحركات مقدرة مقصورا والحم أقارب الزوج حم أصل المعنى لسيتيوا يبالوا بيتسبوج وقد يطلق على أقارب الزوجة كتقليلنا كما مثل الناظم لما لا نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله عليه وسلم